إذا كان خشمك دائما مسكر وما تنفس بشكل صحيح، المنتج هذا راح يحل لك المشكلة. طبعا كل اللي عليك تاخذ حبتين من هذه، واحدة للجهة اليسار واليمين للخشم، وتركب عليها القطعة مثلا هذه، وتفتح لك الخشم بالمغناطيس، ويجي منه 4 مقاسات للخشم والقطعة هذه عشان تاخذ أحد الحبات تلزقه على الخشم، ويجي معه 30 قطعة للخشم. والآن بحط لكم فيديو أوضح طريقة استعماله.